في تطور مثير من منتخب إسبانيا، أعلن لويس دي لافوينتي المدير الفني للفريق عن إمكانية ضم إبراهيم دياز الوجه الصاعد في عالم الساحرة المستديرة إلى الفريق في المعسكر التحضيري المقبل في شهر مارس، حيث أن هذا القرار يأتي ضمن استعدادات الفريق للمنافسة في بطولة كأس الأمم الأوروبية القادمة، في وقت يبدو أن دي لافوينتي يسعى لتعزيز صفوف المنتخب بدماء جديدة. وردا على استفسارات الصحفيين حول ما إذا كانت القائمة الجديدة لشهر مارس ستشهد ظهور أسماء جديدة مثل إبراهيم دياز، أكد دي فوينتي بأن الباب مفتوح لضم مواهب جديدة، مشيرا إلى أن الانضمام للمنتخب ليس بمثابة هدية أو مجاملة، بل هو نتاج للجهد والتميز الذي يظهره اللاعبون داخل الميدان. ولم يغفل المدرب الإسباني عن ذكر التحديات التي يواجهها الفريق، بما في ذلك الإصابات التي قد تفتح المجال أمام تغييرات جديدة في تشكيلة الفريق، مما يعكس حالة من الترقب والاستعداد لكل الاحتمالات. هذا ويشار إلى أن إبراهيم دياز ليس غريبا عن منتخب إسبانيا، فقد مثل الإسبان في جميع الفئات العمرية حتى الفريق الأول، حيث شارك لأول مرة لدى ليتوانيا، وظهوره في قائمة المنتخب للمعسكر المقبل سيكون بمثابة فرصة لها لإثبات جدارته وربما تأمين مكان ثابت في صفوف الفريق، خاصة في ظل الاستعدادات للمنافسات الأوروبية الكبرى، كما سيكون أيضا ضربة قوية لكل الجهود التي قام بها المغرب لأجل إقناع دياز بتمثيل الأسود. ويبدو أن الاتحاد المغربي يدبر ملف إبراهيم دياز على نار هادئة رغم الضغط الذي يمارسه الإعلام الإسباني على اللاعب صاحب 24 سنة، وذلك من أجل إرغامه على ارتداء قميص منتخب إسبانيا، حيث سيكون هنالك اجتماعا منتظرا بين المدير الفني لمنتخب المغرب والد الركراكي واللاعب إبراهيم دياز خلال الأيام القليلة المقبلة، علما أن الطرفين سبق لهما التحدث في الموضوع في 3 مناسبات منذ السنة الماضية. ولم يستدعي المدرب والد الركراكي إبراهيم دياز لخوض بطولة كأس إفريقيا بكوت ديفوار بناء على اتفاق مسبق بينهما، مقابل أن يكون اللاعب حاضرا في تصفيات الإفريقية المؤهلة إلى بطولة كأس العالم 2026، بعدما أبدى نجم ريال مدريد رغبته في اللعب لمنتخب المغرب قبل مدة. وحول الخطة التي يعتمدها الاتحاد المغربي لكسب معركة دياز بعد خسارة موهبة برشلونة الإسباني لامين يامال، تأكد بأن وليد الركراكي سيعقد اجتماعا آخر مع نجم ريال مدريد، كما أن كشاف الاتحاد المغربي بإسبانيا يتواصل باستمرار مع اللاعب إبراهيم دياز، فضلا عن علاقته المميزة مع عدد من نجوم منتخب المغرب الذين يلعبون في الدوري الإسباني، والذين يحاولون بدورهم إقناع اللاعب بارتداء قميص منتخب المغرب.